هذه هي أسرع وصفة طبيعية اللي ممكن تهنيك من الكحة، ومن أول يوم ما غاديش تبقاي تكحي نهائيا. الناس اللي كيكحوا، الناس اللي مخنقين والصدر ديالهم يعني عامر أولا عندهم ديك الكحة ناشفة، الناس اللي عندهم يعني المناعة ديالهم ضعيفة بزاف، أولا عندهم نزلات ديال البرد، النيوف ديالهم كيسيلوا، الناس اللي عندهم يعني الصدر ديالهم تيبقاو يكحوا حتى يعني ديك الحلق ديالهم تيتجرح ليهم. اليوم غادي نشارك معكم الوصفه اللي غترجعوا ترحموا لي عليها الوالدين، الوصفه اللي غتجربوها وغتلاحظوا بان ديك الكحه كلها زالت، ومن اول يوم جربوها وردوا عليا الخبر. كنشوف كل شيء صراحه كيكح، قلت غنشارك معكم هذه الوصفه. شاركوها نتوما مع اي واحد تعرفوا يعني كيكح او لا، مهم غير بارطاجيوها هكا باش تعم الفائده، لاننا في هذا الفصل هذا محتاجين الوصفات اللي ترفع علينا من المناعه ديالنا، ومحتاجين وصفات طبيعيه اللي بيها نحاربوا الفيروسات، وبيها يعني نتخلصوا من الكحه، من النزلات ديال البرد، ونقويو يعني الذات ديالنا. بالنسبه للوصفه ديالنا غنحتاجوا فيها الاول مكون اللي هو حب رشاد اولا بذور التفاح. كيف ما كتشوفوا معايا اللي كنقيوه مزيان وكناخذوا منه معلقه كبيره، كنديروه في واحد الكاسرونه. وما تنسونيش من واحد لايك للفيديو، وكذلك يعني خليو لي شي تعليق، وغادي نكملوا الوصفه ديالنا. غادي ناخذ المكون الثاني اللي هو الثومه، غناخذ فص واحد ديال الثومه كيف ما كتشوفوا معايا، فص واحد ديال الثومه اللي كنقشروه، وغادي نضيفوه لهاد الوصفه. يعني بزاف ديال الناس اللي كيبقاو يكحوا واخا كيشربوا الدواء وكيعاودوا يشربوا الدواء ويعاودوا يشربوا الدواء والو، يعني كتبقى فيهم ديك الكحه ما كتمشيش، اولا كيبقى عندهم داك التعفن في الصدر ديالهم، اولا كيكون الحلق ديالهم ملتهب، اولا عندهم يعني النيف ديالهم يعني تيسيل. هاد الوصفه راه زوينه بزاف، وغير جربوها وغتلقاو عليها واحد الراحه، وغتلاحظوا بان كاع ديك الالام كله غادي يزول باذن الله. كنقطعوا داك الفص ديال الثومه وكنزيدوه على حب رشاد كيف ما كتشوفوا معايا هنا في الفيديو. بالنسبه لهاد الوصفه راه ممكن تعطيوها للاطفال، لكن يكونوا يعني كبر من 5 سنين، 6 سنوات ما فوق، ممكن تعطيوهم هاد الوصفه. وغنقول لكم ان شاء الله في اخر الفيديو. من بعد ما ضفنا الثومه غادي نزيدو كاس ديال الحليب كيف ما كتشوفوا معايا، ونخلطوا مزيان هاد المكونات، وغنزيدو من بعد السكينجبير اولا الزنجبير. بالنسبه للسكينجبير غنزيدو واحد المعلقه صغيره. السكينجبير صراحه زوين لانه حتى هو مفيد بزاف للبرد، يعني حتى هو مزيان وفيه بزاف ديال الفوائد، فيه بزاف فيه الدواء، هو فيه الدواء سبحان الله. مزيان بزاف، وكيف ما كتعرفوا راه كانوا كيستعملوا حتى الامهات ديالنا يعني مع الحليب ومع البيض في وقت يعني اللي كيكون البرد وكيكون شي واحد يعني مريض، كنستعملوا هذيك الوصفه حتى هي يعني وصفه راه مزيانه ومعروفه منذ القدم. غنزيدو معلقه ديال السكينجبير كيف ما كتشوفوا معايا، ونخلطوا المكونات. صافي من بعد غادي نديرو هاد المكونات على النار، وغنخليوهم حتى يغليو لينا مزيان. يعني في الاول كنجهدوا شويه النار ومن بعد تنقصوا، وكنخليوها مهيله للعافيه حتى كدوز واحد 10 دقائق هاد المكونات تيطلقوا مزيان مع الحليب، وعاد تنطفيو عليهم النار. بالنسبه للوليدات اللي ما كيبغيوش مثلا ما يبغيوش ياخذوا لكم هاد الوصفه فيها حب رشاد، راه ممكن ديروا غير سكينجبير مع الحليب وتضيفوا ليه معلقه د العسل يكون طبيعي وتعطيوه ليهم قبل النوم. راه زوين بزاف، يعني هاد الوصفه زوينه وغادي يعني تعالج ليهم يعني ديك الكحه. مهم يعني يعني كتحارب هذوك النزلات ديال البرد، ومزيانه بزاف، يعني مزيانه بزاف للاطفال، حتى انها مزيانه يعني كتحمي ليهم الجسم ديالهم
يعني الداس ديالهم. بالنسبه لهاد الوصفه من بعد ما كنخليوها تغلى واحد 10 دقائق، يعني حتى كيبان لكم داك الحب رشاد طبخ مزيان مع الحليب. عاد تنطفيو عليها وكنصفيو هذاك الحب رشاد مع داك المكونات الاخرين. يعني كناخدو داك الحليب وكتناولوه قبل النوم. هاد المشروب قبل النوم، يعني قبل ما تنعسو كتاخدو واحد الكاس وكتشربوه. بالنسبه للاطفال عطيهم غير كويس صغير، راه مزيان ليهم. وكيف ما قلت لكم، الا ما بغاوش يتناولوا لكم مثلا هاد الحليب اللي فيه حب رشاد هو راه كيجي زوين، ما بغاوش يتناولوا لكم ممكن تعطيوهم غير سكنجبير والحليب مع العسل حتى هو مزيان. هذه هي الوصفة الأولى اللي كيف ما كتشوفوا معايا مزيانة بزاف بزاف للذات ديالنا، لأنها يعني كتخرج كاع داك البرد. وحب رشاد راه معروف بالفوائد ديالو، عنده بزاف ديال الفوائد. غندوزو دابا نعطيكم الوصفة الثانية. الوصفة الثانية غادي نحتاجو فيها القرفة. هاد الوصفة ديال الكبار غنحتاجو فيها القرفة، معلقة صغيرة د القرفة. هاد الوصفه هادي غنقول لكم كيفاش غتستعملوا هاد الوصفه الثانيه. غنحتاجوا فيها معلقه القرفه، غنحتاجوا فيها عصير نص ليمونه اولا حامضه. هاد الوصفه زوينه صراحه، وانا غير الصباح درتها زوينه بزاف، لانها حتى هي مزيانه خصوصا في هذا الوقت هذا ديال البرد، وخصوصا الناس اللي يعني عندهم هاد الكحه، عندهم المهم عندهم مروحين كيكحوا، مزيانه بزاف. تناخدو نص عصير حامضه كيف ما كتشوفوا معايا، ومن بعد غنزيدو العسل، معلقه ديال العسل يكون طبيعي من احسن. هادو المكونات ثلاثه كيف ما كتشوفوا معايا. غنزيدو عليهم الماء يكون غليان، وكنحركو مزيان، نخليو واحد 10 ديال الدقائق نغطيو عليه. من بعد ما كدوز ديك 10 ديال الدقائق كنشربو هاد نصفيوه وكنشربوا هاد المشروب هذا. بالنسبه لهذا المشروب كتناولوه من احسن تناولوه ورا الفطور. تناولوه ورا الفطور، يعني ورا كل وجبه تناولوه، مثلا ورا الفطور، ورا الغداء، تناولوه قبل النوم، يعني من مور ما تعشاو، يعني قبل ما تنعسوا. هذا المشروب راه زوين بزاف، وصراحه من الوصفات اللي كتقوي لنا الذات ديالنا وكتحارب لينا حتى دوك الفيروسات. القرفه فيها بزاف د الفوائد، وكذلك الليمون اولا الحامض والعسل، هادو كلهم مزيانين بزاف. نتمنى ان شاء الله هاد الوصفه اللي تنال الاعجاب ديالكم، وفي امان الله.